ما واحد حكالك هاي بالتكريت والانبار، وبعينك يا اختنا اليوم شفتينا غير المجد ما حد باس خدنا وشم شفافينا. مثل سيل نزل من جبل هيك احنا على العدوان هدينا. جندي يصيح تفوت العيلة من خشمه وتحقر الريح بيت الماء يشيل لنا حياطينا. الله الله. وشرطي يقول يتفرهد نهرنا الظهر يا خوان اذا ما عن النهر تسهر جرفينا. الله. شرطي يقول يتفرهد نهرنا الظهر يا خوان اذا ما تمطر على الماي جرفينا. وزلم تكريت والانبار ويانا على العايل، القلب والكلفه يتصافن شرايينه. اكيد. سنة وشيعه واحد والدرب واحد ان شاء الله. خله يموت من الغيظ واشينه. اي والله. ماي الخوه صافي بيوم ادم صار، بس الخبطه الخوه كراسينه. نعم. شط النار فجناه ولبسنا الاه والاحاه. اي والله. الجدر لو ما صديج النار ما ريق مواعينه. الله الله. الجدر لو ما صديج النار ما ريق مواعينه. حتى جروحنا تقاتل وشالت سيف، من جروحنا تخجل السكينة. الله. وقصايدنا تفق فزعه الفزعتنا، شنها جنود بالعازه قوافينا. شالينا غميج وشال منا الجيش داعش، والقبل داعش فلا جيشه وشالينا. امر من المنايا وصعب ملقانا، انخطف من الدواعش لم وجه الدواعش من تلاقينا. نعم. الكرامة تريد دم رجال، لو نمو دم شهيد يسيل شا صبحنا بالمازاد والتتالي شرينا. والله صح. ولو نمو دم شهيد يسيل ما تمشي شبر واحد جناسينا. اي والله حبيبي. لو نمو دم شهيد يسيل ما تمشي شبر واحد جناسينا. اكرام وما بخمنا يوم عن النخاي، والنخاي قارينا ويعرف شبينا ما بينا. سمع بالبخل نسمع وابد ما شفناه، يا حاجم بخل من طلبة عينه. الكرم طاب ولهنا ولا نقاش عليه، اذا ما ضافنا خطار تتنقى بصوانينا. الكرم طاب ولهنا ولا نقاش عليه، اذا ما ضافنا خطار تتنقى بصوانينا. واشكال الكرم وانواع، كرم يا احباب بالملقى، وكرم بالزاد، وكرم حتى المنايا من تدق الباب هلا تقلها ونصافحها ولا دحلبنا منها ولا تغشينا. المنايا. نعم المنايا من تدق هلا نقلها ونصافحها. نعم. ولا دحلبنا منها ولا تغشينا. واذا حاتم يركب زاد للخطار العراق الشان قاع ركب سنينه. والله والنعم. والله والنعم. تفتل الطلابه قبال خوتنا، والخوه بصدرنا خرزة سليمان. وقصة الرجل خوانه يا ولد العم بلا قصة، الرجل ما مش ولا ينشاف بالديوان. اي والله. العطر ساعة ويطيح وينتهي دوره. إيه؟ بس عطر الأخوة يظل عمر عايش مع القمصان. اي والله. العدة فلوس مو زنقين. لا والله زنقين الورا خوان. نعم زنقين الورا خوان. والله و30. نعم احسنت، تسلم والله ما قصرت يا الصباحي. سلمك.